شفت مقطع الطفل بمنطقتنا، لا مو طفل، بطل. قلت ضروري اليوم افرحه واخليكم تشوفوه وياي. وقالوا لي هو يلتقي بهذا المكان. وصلنا للمكان وسالنا عليه، قالوا مخلص الاشياء اللي يبيعها، فرايح يجيب وجبة ثانية ويرجع. خلينا ننتظره. كان يجي البطل. تدري هذا راح يصير احلى مقطع ينشر بصفحتي، لان بي انت هاي غير تسوى ابو الجارجر. عرف متابعيني على اسمك. انا عبد الله. ايش قد عمرك؟ 14. دوام مدرسه ولا لا؟ لا، بس اعرف انا اقرا وقت تعلمت في البيت. ليش ما تداوم؟ اكو يعني في السبب معين؟ الا خاصة بينا. ليش ما عندنا مدارس خاصة؟ اكو مدارس خاصة، بس يعني اكو بين بعيدات وما بين خط ولا هذا، يعني هذا. تعابر مرحلة الدكتوراه بالبطولة، شهادتك وياك، بس هم حلو نداوم مدرسه. عبودي، ايش يشجع؟ انا ريال. مدريدي عمي، مدريدي، بعد ما اقدر اغيركم عمي. الملكي، انتم مستحلين العالم. شنو اللي تبيعه؟ سولف لي. شنو؟ هاي كبه. هنا أنا بهذا المكان في الكتب ابو حبيب. طبعا حمود ابو يسر عن طريق عرفت الفيديو مالتك، راح اسوي لك.